اسم بونخلة الناس، سكنت cité الحياة. العمر تاعي 86. اليوم جيت نسجل ان شاء الله الا فتح ربي سبحانه وتعالى. 4 خطرات وانا نسجل والباقي ذهبوا لي، مانيش عارف. هي كنت كل عام نسجل، الا عندي عامين كان مرضت لي المراة، مرضت بزاف منها ماتت ربي يرحمها. ما سجلتش عامين، ما سجلت. عندها بعد 7 شهور ملي ماتت. احنا في الطيارة تاع الجزائر، نزلنا في الطيارة، كي نزلنا سجدت لربي سبحانه وتعالى. ما تصورش في القلب كاع، ما تصورش يا بنتي، والله ما تصور بالقلب. كي دخلنا للحرم شفت الكعبة، دموع له يسيل واحد، هاك القلب تاعي يخبط. الكعبة كي تكوني مقابلة الكعبة وتتوحدي لربي سبحانه وتعالى، عندك 40 درجة، 40 درجة. إن شاء الله ربي يوفقكم باش تروحوا انتم ثاني. تمنى يا وليدي، تمنى، خاطر الشباب ما يبقاش، الشباب ما يدومش. قالوا لي الدراري هاك كبير وما تنجمش، لا قلت لهم راني باغي نموت ثم. واش كاين؟ إلا طالت العمر نزيد نماركي، إلا بغى ماذا بيا نموت ثم كاع.